وصلكم مبلغ 1930 دولار و10850 ليرة تركي. يا الله أكبر. صلي على النبي وقولي الحمد لله. هذا رزق ساقه الله إليكم. إذا كيف بدي أمسكه أنا هذا المبلغ؟ تفضل تفضل. هاي 1930 دولار وهدول 10850 ليرة تركي. تفضل. صلى الله عز وجل يرزقكم إن شاء الله ويفرج همكم، وإن شاء الله يكون هذا المبلغ يقضي ديونكم ويغير كل أحوالكم إن شاء الله. اللهم آمين يا رب آمين. ليش عم تبكي؟ مش فرحة. ليش عم تبكي؟ مش فرحة. من الفرحة؟ ليش فرحانة؟ لأنه هلا أمي رح توفي كل دينا. لأنه شو؟ أمي رح توفي كل دينا. إنك رح توفي كل دينا؟ شو رح تشتري لك كمان؟ ما بدي شي منه. ليش ما بدك شيء؟ اشتري ثياب وألعاب، اشتري اللي بدك إياه اليوم. ايه؟ يلا امسحي دموعك. الله يرضى عليك يا رب.